4 شباب قاعدين مع بعض، وبعدين حاجة بسطتهم، فواحد قعد يضحك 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 وكح وقام واقع في الأرض. فجابوه لي وجوهم جري على العيادة، ده أغمى عليه فعلا ووقع من على الكرسي. الكحة الشديدة قوي ممكن تقلل ضغط الدم اللي رايح للمخ وتعمل فقد للوعي لحظي، وده حقيقة. فما تستهتروش بالحاجات دي وروحوا للدكتور وتابعوا حالتكم لو حصل.